مين فينا مش محتاج طاجن كوارع شبه ده ومعاه فتة بالصلصة الخطيرة دي؟ وكمان مش هتكون فتة تقليدية، المرة دي هتبقى فتة بالرز والشعرية. انا عملت معاكم قبل كده فتة بالرز الابيض العادية ومعاها لحمة موزة، بس في ناس عشان الفتة بالرز والشعرية، فعشان كده قررت النهاردة اقدم لكم طريقتها وانتي باختيارك. تقدري تعمليها برز ابيض عادي. هنعملها الاكلة دي من الالف للياء. بعت جبت فردتين كوارع وخليت الجزار ينضفهالي كويس ويكسرهالي، بس مهما نضفها لازم نأكد احنا عليها. انا هجيب كده بولة واحط فيها الكوارع وهضيف فيها كزبرة 3 معالق ملح، فلفل اسمر حبتين ينسون نجمة، ورق لورا وحبهان، 3 معالق سكر، حبتين قرنفل، 1 قرفة سيجار، و3 معالق دقيق. بس كده. كل دي منكهات بتغير من طعم الكوارع وبتشد منها الزفارة.